السلام عليكم يا عزيزي المشاهد. اليوم بدي اقول لك عن سر ممكن ما تكون انت بتعرفه يا عزيزي المشاهد. بلعبة ببجي في طوائف. انت اكيد هلا هون انصدمت اللي ما بتلعب ببجي، واللي بتلعب ببجي ما كنت تعرف. حقول لك اليوم شو هن الطوائف. اول طائفة طائفة ال Ultimate Royal. يا جماعة هدول ال Ultimate Royal، كيف بدي لكم، كفار قريش، حرفيا كفار قريش. اسلحتهم كل طائفة اسلحتها اللي هي ال Saiga وال SKS ابو scope 8، يعني طائفة زنخة شوي. الثاني اللي هي جماعة الهيمنة. يا الله هدول اسمك اسمك الشي، اسمك الشي زناخ، اي سلاح زنخ بتلاقيه باللعبة بياخدوه. Groza، PKS، MG3، DP، اي شي هيك بياخدوه. ثالث طائفة اللي هي طائفة ال Metro Royal. هدول يهود الخيبر حرفيا معلم. هدول بياخدوا لك MK، P90 و shotgun 7 طلقات، هدول اسلحتهم. بس هدول طائفة اصحك تحكي معهم تقول لهم انه ال Metro Royal مش حلو. رابع طائفة اللي هي طائفة ال TDM. طائفة ال TDM اذا انت لعبت room وخسرت فيه معناتها اهلك ميتين، هيك هن عندهم بيعتبروها. ال room بينقذ اهلك وعيلتك. خامس طائفة والأخيرة اللي هي طائفة الدراويش والمعترين والناس المنيحة والطيبين الخيرين، اللي هن طائفة الكلاسيك. بيدخلوا بيلعبوا على ال Conquer، بينبسطوا هن واصحابهم، ما بيغلوا دمهم مثل الاشخاص الباقيين. اذا خسر room بده يقعد يبكي، واذا خسر دق ultimate بده يروح يحط اللوم على اصحابه وما بعرف شو. وطبعا قناة اليوتيوب حتظهر قدامكم على الشاشة، اشتركوا فيها، عم نزل فيها يعني هيك فيديوهات حلوة. و bye.